السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في شهيوات شفيقه. اليوم بغينا نقدم لكم واحد الشكل واحد الحلوى كيجي راقي وزوين وسهل في التحضير ديالو، ماشي صعيب. والمقادير كالتالي: عندنا 250 غرام ديال الجوز مطحون قرقع، وعندنا ال nappage، عندنا معلقه ديال la vanille ومعلقة ديال المايزينا باش نطلقوا، عندنا الكويغطات ديال الحلوى، وعندنا العجينة ديال اللوز ال pâte d'amande. ها هي عندنا حنايا لوناها، عملنا 3 4 ديال الالوان، عملنا البنفسجي وال pistache والابيض واللون الوردي. وكنظن كلشي كيعرف يلون العجينة ديال اللوز، سهلة. ونبداو ان شاء الله على بركة الله. نعملو معلقه ديال la vanille صغيرة، سهلة ما فيها حتى شي صعوبة. وكنعملو جوج معلقات ديال ال nappage، وكنخلطوا العجينة الخليط هكذا. سهلة كتجي رائعة في المذاق ولا في الشكل. كنخلطو بحال هكذا وكنبداو نطلقوا العجينة ديالنا منها على هذا الشكل هذا هكذا كيف ما كتشوفوا. ها هي دابا غادي نديرو حلبيل ديال العجينة، كنعملو بهذا الشكل هكذا، كنديرو حلبيل طويلة بهذا الشكل كما كتشوفوا. نديرو اللون الاخضر حتى هو البيستاج، كنلصقوهم هكا حدا بعضياتهم. ندير الابيض بهذا الشكل، نحاولوا نثبتوا العجينة هكذا مع بعضياتها. دابا نديرو اللون الوردي، نعمل لكم غير l'échantillon. انا راه عندي موجده من قبل، انا عاد باش نوريكم الطريقة كيفاش سهلة وسريعة. انت شفتوا معايا ما طلبتش الوقت بزاف. نديرو بهذا الشكل هكذا. دابا غنرش شوية ديال المايزينا هكذا باش ما تلصقناش، ونشبروا العجينة وغنديروا لها بحال هكذا. ودابا نطلقوها بالمدلك شوية. حنا درنا الحرابيل قوقين صغيورين باش نديرو وحده بوحده باش يجيونا الالوان ديال الالوان اللي دايرين كاملين يجيونا في قوس قزح. هذه الحلوة سميتها قوس قزح. كما شفتوا كنشدو الحربول ديالنا هكذا، نعملوه بهذا الشكل. نجيبو السكين نقطعو هذا الزائد، ونجيبو الموس كنلويو هكذا ونقطعو العجينة ونحطو تنسالو عاد نديرو ال finition. نتوما تشوفوا معايا ال finition كيفاش هكذا. ونقطعو عاود هكا، هانتوما كتشوفوا كيفاش. ها نضربوا الدورة الاولى والضربه الثانية ونقطعو. والان احنا نقطعوا الجنيبات، نوريكم كيفاش نقطعوا الجنيبات ديالها. نشدوا السكين ونديروا نجنبوا شي شوية، غير شي شوية هكذا، ونقطعوا بهذا الشكل هذا هكا، نخليو هاد الشياطه هاد الشيء. ودابا باش نديروا الالوان اللي باش يجينا قوس قزح ديالنا فيه الالوان كاملين. دابا نديروا واحدة اخرى، نزيد نعاود. ها هما كيفاش كيجيو كيف ما كتشوفوا معايا. هانتوما كيجي الشكل ديالها رائع. وكنشدوا ال nappage وكندهنوه، نديروا لها شوية ديال ال brillant على الوجه ديالها باش اذا كانت شي مايزينا ولا شي حاجة كتحيدها. ها هي كيفاش كتجي. نديروها في الكويرات بهذا الشكل هكا. انا هما عندي موجودين من قبل، انا غير وريتكم كيفاش. ها هما، ونتمنىها تعجبكم ان شاء الله وتوجدوها، كتجي في المناسبات والاعياد. نتمنى نتلاقاو ان شاء الله في حلقة جديدة مع شهيوات شفيقه. ما تنساوش تشاركوا معنا في القناة ديالنا.